ديوان FM 91.2. L'enjeu نتاع الماتش هذا معناتها قوي برشا. En plus احنا كيما نقولوا منا نلعبوا على البلاي اوف، منا زاد كيف كيف التو منعنا خاطر العباد كل قراب لبعضها. السنة ماك تعرف ينزلوا ثلاثة فرق، بالرغم اللي احنا 30 mais مازلنا concernés زاد بالطياح، donc لازمنا نمنعوا على الاول، نخموا في المنعان نتاعنا على الاول، من بعد نشوفوا رواحنا نجموا نخلطوا البلاي اوف ولا. احنا زاد on doit gérer زاد ال motivation اللي هما باش يهبطوا بها الكبيره، لازمنا نكونوا حاضرين زاد كيفهم. كل duel لازم كل ملاعب يعتبر ال duel نتاعو الاخراني في carrière و، donc ان شاء الله. En plus لازم كي نفكوا الكره لازم زاد نلعبوا لعبنا.